السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شباب، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي من خلاله غادي نشوفوا ان شاء الله كيفاش يمكننا نديروا لا ميزا نيفو لو سيستيم اللي كنشتغلوا به. الطريقة الشباب ان شاء الله غادي تكون سهلة، غادي تتبعوا معايا ان شاء الله ونشوفوا كيفاش هاد العملية غادي نقوموا بها. الامر اللي مهم يا شباب اللي غادي نوجه لكم اليوم في هذا الفيديو ان شاء الله هو آه، غادي دير الميزه نيفو لو سيستيم ديالك انطلاقا من واحد الاداه سميتها ميديا كرياسيون تول. هاد سيت اون بروغرام بوتي بروغرام اللي غادي نتيليشارجيوه ان شاء الله ونانستاليوه، ومن بعد غادي نشوفوا كيفاش لو فونكسيونمون ولي زافونتاج اللي عنده. نبداو على بركه الله. انا انستالي هاد لو بروغرام هنايا ان شاء الله. هو بروغرام اكزيكوتابل ولكن غير طومبوريغمون، اون فوا تفيرمي هذا البروغرام صافي ما كيبقاش خدام، حيت هذا ما كيشغلش واحد ليسباس في لو ديسك ديالنا. غادي نمشي للتيليشارجمون. هذا هو البروغرام اللي هضرت لكم عليه، ميديا كرياسيون تول. غادي نكليكيو عليه ان شاء الله. اوكي، هذا البروغرام اما كتدخل سيت اوفيسيال ديال مايكروسوفت وتيليشارجيه، ولا انا غادي نحط لكم ان شاء الله اللين باش تيليشارجيوه. هنا كما تلاحظوا من بعد ما غادي نديرو اكسبت بريباراسيون دو سيغتان زيليمون. هنا غادي نشوفو غيعطينا واحد دو شوا. هنا كيف ما تلاحظوا الشباب كاين دو شوا. هنا الاولى كاين ميتخا نيفو سو بيسي مانتونو، هاديك كدير بها الميزا نيفو. غادي نشوفو كيفاش نخليوها هي الثانيه ان شاء الله. غادي نمشيو لهاد الاولى، هاد الثانيه هاديه. غادي نكليكيو سويفون. هذاك الشباب هادية قالك كريي ان سيبور دانستالاسيون بوغ ان اوتر بيسي. بحال دابا هذاك عندك شي بيسي واحد اخر فيه شي ويندوز سات ولا ويندوز اوت ولا ما نعرف، بغيت دير لا كرياسيون ولا بغيت تيليشارجي الفيرسيون ديال الويندوز اوفيسيال من لو سيت ديال مايكروسوفت، بلا ما تدخل لي سيت ديال لي تيليشارجمون، باللغه اللي بغيت انت. هنايا هنا راه عاطينك باللغه اللي باغي، كتختار لا لونغ اللي باغي تيليشارجي بها هاد ليديسيون. هنايا راه حتى اللغه العربيه، هنايا راه كيدعم هاد اللغه العربيه. بالنسبه للويندوز هنا كتشوف الويندوز كاين ويندوز ديز، كاين الان وكاين الفاميلي وكاين ديز. هذاك ديز الشباب هنايا بالنسبه للاركيتكتور كاين 32 بيت وكاين 64 وكاين لي دو اللي بغيت انت. شوف على حسب لو سيستيم ديالك الاركيتكتور ديالو اش من فئه هي، واش 32 بيت ولا 64، وكتيليشارجيه. من بعد ما كتختار هادشي اللي بغيت انت كدير سويفون. هنا كيقول لك واش عندك غديرها في اون ميموار فلاش يو اس بي ولا غتيليشارجي على شكل فيشي ايزو. وفي هذه الحاله كيمكنك باش تكرافيه في ان دي في دي. الاولى سيدي قال لك بان خص يكون عندك هنا اون مينيموم هنا 4 جيجا في اون كلي يو اس بي، حيت ديك الفيشي ديال الايزو اللي غادي تيليشارجيه ما يقدر يكون فيه اكثر من 3 جيجا. هذا علاش هو قال لك مينيموم يكون فيها 4 جيجا. في هذه الحاله الشباب هنا غادي نكليكيو على سويفون نشوفوا شنو غادي يعطينا. هنا تيقول لك الشباب اكتواليزي لا ليست دي ليكتور. هنايا تيقول لك بان سيدي برونشي لنا واحد كلي يو اس بي اللي غادي تيليشارجي اوتوماتيكمون الويندوز، و ميم طون غادي يدير لانستالاسيون في الكلي يو اس بي ديالك. هنا في هذه الحاله غادي ما غاديش ياخذ لنا الوقت بزاف. الثانيه قال لك فيشي ايزو كدير، وننصحكم انا ديروا بهذا فيشي ايزو. من احسن دير فيشي ايزو باش يبقى عندك انت في البوست ديالك. كدير سويفون. في هذه الحاله الشباب هنا قال لك بان خصك دير لنا سيدي الشومان في غادي نسوفغارديو هذا الفيشي. هذا غادي دير له سيدي هنايا لو نون ديالو تسميه نعم سيدي.
دير له واحد ليكستونسيون الشباب هنا ديال ايزو، ليكستونسيون ايزو. هنا غادي تشوف غادي تسوفغارديه الشباب، هنا حداو معاه في غادي تسوفغارد. هنا راه لي فيشي ايزو دائما كيتسوفغارداو في الدوسي دوكيومون. هنا غادي ناخدوه نديروه في البيرو. اوكي، هنا في هاد الحاله الشباب هو غادي يدير ليطا دافونسمون ديالو اللي غادي يوصلنا هنا 300%. عاد كي كملنا لو تيليشارجمون هنا في هاد الحاله شباب كياخد واحد 30 مينوت حتى ل 45 دقيقه. بالنسبه لا بغيت تيليشارجي ويندوز من سيت او من شي سيت ديال تيليشارجمون غادي ياخد واحد ساعه المكان الشباب على الاقل. من الاحسن ننصحكم تيليشارجيو من هاد لو سيت هذا اوفيسيال ديال مايكروسوفت بهاد لابليكاسيون هادي. غادي الشباب نسد انا هاد البروغرام هذا نحبسو. هنا في هاد الحاله الشباب كل ما كان عندكم الدي بي ديال الانترنت شويه مزيان يعاون باش يكون لا رابيتيتيف في التيليشارجمون. غادي نمشيو الشباب هنا نعاود ندخلوا لهاد البروغرام ونشوفوا شنو هاد الميزه الاولى اللي تكلمت لكم عليها ديال ميتر نيفو لو سيستيم ديكسبلوطاسيون. نبداو نخليها على ما يكمل بريباراسيون دو سيغتان لي زيليمون. اكسبتي. هنا غادي نشوفوا الشباب هنايا نديروا الاولى. غادي نخليوها في الاولى ميتر نيفو لو سيستيم. اوكي، هو هنا غيبدا يدير لنا الميتر نيفو لو سيستيم اوتوماتيكمون. هنا ما كيعطيك حتى شي اختيارات هنايا في لو شوا هذا. بالنسبه للشباب لهاد العمليه هذه ديال الميتر نيفو لو سيستيم بحال دابا هنا الا كان عندك ويندوز 7 غادي تيليشارجي لو سيستيم و اون ميم طون غادي يدير واحد رو ديماراج وغادي يابليكي داك لو سيستيم اللي تيليشارجاه على الويندوز وغادي يكرازي الويندوز اللي كانت. هذا ما كيعنيش بان لي دوني اللي عندنا في لو سيستيم ديالنا ولا في البيرو اللي غادي يمشيو. هنا في هذه الحاله ما كيمشيوش، كيبقاونا لي دوني ديالنا غير كيشونجي لو سيستيم ديكسبلوطاسيون ديالنا لي دوسي ديالو. هنا في هذه الحاله الشباب كياخذ شويه ديال الوقت. المهم هنا في هذه الحاله الطريقه مزيانه بالنسبه هو راه كما تلاحظوا هنا راه بدا عطانا 1% راه بدا. ننصحكم بان تخدموا بهذه العمليه. من الاحسن ما ديروا بحال دابا كان عندك بلا ما تعاود فورماتي البوست ديالك وعاد تقلب على لي درايفر ومشاكل. المهم كتاخذ واحد ساعتين د المكانه باش دير ان سيستيم تانستالي ان بوست. الطريقه هذه سهله وما كتاخذش الوقت بزاف، وفي نفس الوقت حتى انت ما كتخدمش بزاف لو سيستيم ديالك. علاش؟ حيت من بعد ما غادي دير لانستالاسيون غادي تتبعو في لانستالاسيون ديالو وعاود ثاني خصك تتبعو في لي درايفر ديالو ولي زيتيليتير. المهم كياخذ بزاف ديال الوقت. المهم الشباب هذا الفيديو نتمنى يكون توفقت في الشرح ديالو ان شاء الله. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله، وما تنساوش تابوناو لاشين ديالي سور يوتيوب باش يوصلكم كل ما هو جديد ان شاء الله، وتبارطاجيو لي فيديو ديالي مع الاصدقاء ديالكم. وان شاء الله الجاي كاين ما احسن. والابليكاسيون غادي نحط لكم لتحت في الديسكريبشن باش يمكن لكم تيليشارجيوها ان شاء الله. والى فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.